بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنكمل النهاردة سلسلة لغة الجسد في الأبقار وكيف نقرأها. لغة الجسد في الأبقار أصدق من لغة الجسد في الإنسان، لأن الإنسان ممكن يظهر ما لا يبطن ويتعمد إظهار حركات معينة توحي بشعور معين وهو شعور كاذب أو شعور غير حقيقي. أما في حالة الأبقار فلغة الجسد لغة حقيقية أو مظاهر أو حركات حقيقية صادقة فعلية، فنستطيع أن نعتمد كثيرا على لغة الجسد في الأبقار عشان نعرف هي بتحس بإيه أو هي عايزة إيه. أي حركة بتعملها البقرة ليها معنى وليها مدلول. لو شفنا الصور اللي قدامنا ديت، وضع الدماغ بتاعة البقرة ليها مدلول. هنلاقي هنا مثلا 4 صور. هنلاقي وضع الدماغ في الصورة الأولى اللي على الشمال موجودة فوق العمود الفقري، اللي بعدها موجودة في مستوى العمود الفقري. الوضع البقرة في هذا الوضع في مستوى العمود الفقري أو أعلى مستوى العمود الفقري قليلا، ده يدل على أن البقرة صحتها كويسة وسليمة ما فيش فيها حاجة. لكن دماغ البقرة لو انخفضت في اتجاه الأرض، رغم أن ظهرها سليم ومفروض ومستقيم، لكن دماغها انخفضت إلى أسفل، فده يدل على أن البقرة بتشعر بألم. لو زاد انخفاض الرقبة لأسفل في اتجاه الأرض، ده معناه إن الألم اشتد على البقرة. فلازم نشوف البقرة بتتألم من إيه، اتخبطت، عيانة. اللي يعرف الحاجات دي بقى كويس اللي شغال في العنبر بتاعهم اللي بيخدمهم، أو الطبيب البيطري أو المهندس الزراعي أو حتى العامل اللي موجود في العنبر. ممكن يقول لك اتخبطت، اترفست. فلازم نشوف سبب الألم بتاعها ايه. وضع الودن بتاع البقرة، الودن دي احد المؤشرات القوية جدا اللي بتدل على ان البقرة بتتألم ولا لا. لو بصينا في الصورة الاولى اللي على الشمال ديت، هنلاقي ان ودن البقرة مستقيمة عمودية على الدماغ. دي معناها ايه؟ معناها ان البقرة سليمة ولا تشعر بألم. لكن لو بصينا للصورة اللي بعدها، هنلاقي ان الودنين متجهين للأمام. معناها ايه؟ معناها ان البقرة بتشعر بارتياح وبسعادة ومرتاحة، ما فيش ألم فيها. اما اذا كانت الودنين متجهين للخلف، فده بيدل على ان البقرة بتشعر بألم. الصورة اللي بعدها، الودنين برضو متجهين للخلف لكن ملتصقين ممكن نقول عليها ايه، الرقبة من فوق او قفل البقرة، ملتصقين بالجلد بتاعها بجسمها. ده معناها ان البقرة اشتد عليها الألم. طيب لو في ودن قدام وودن ورا، ساعتها نركز على الودن اليمين. لو لقينا هنا مثلا الودن اليمنى، الودن اليمين مستقيمة أو عمودية على دماغ البقرة، والأذن اليسرى متجهة للخلف. متجهة للخلف احنا قلنا دي بتبقى بتتألم. لا، ده امتى تتألم؟ لو الاتنين ورا، لو ودنها الاتنين ورا. لكن لو كانت ودنها اليمين مستقيمة زي ديت أو قدام للأمام، يبقى البقرة أو العجل طبعا لا يشعر بألم. العكس بقى، لو كانت الودن اليمين هي اللي لورا والودن الشمال مستقيمة، يبقى دي البقرة بتترقب وبتشوفك هل انت بتمثل تهديد ليها ولا لا. واقفة مترقبة بتشوفك هتعمل ايه. وضع الودن على الدماغ البقرة في ارتباط كبير بينها وبين درجة بياض العين. لو بصينا للبقرة ديت مثلا، هنلاقي ان بياض العين متشاف كويس. ده معناه ان هذه البقرة لا تشعر بألم. حتى هتلاقي الودن بتاعها مستقيمة وعمودية على دماغ البقرة.
هذه البقرة لا تشعر بألم. لكن لو لقينا ان البقرة مفتحة عينيها نص فتحة كده، دي معناها ان البقرة دي بتشعر بألم. وده في الانسان برضه احيانا لما الواحد بيشعر بألم ممكن تلاقيه اغلق عينيه قليلا كده من الألم، دي برضه موجودة في الحيوان. طيب لو كان بياض العين بسيط قوي وبنشوفه بالعافية، بياض العين قليل، هتلاقي لما يكون بياض العين قليل هتلاقي ان الودن بتاعتها متجهة للخلف، وده معناه برضو ان البقرة بتشعر بألم. يبقى بياض العين دليل على ان البقرة صحتها كويسة ولا لا، وهتلاقي ان البياض مرتبط بوضع الأذن. يعني هنا العين مفتوحة بتاعت البقرة والبياض مش موجود، متقدرش تشوفه، يبقى البقرة دي بتتألم، وهتلاقي ودنها متجهة للخلف مش متجهة للأمام، يبقى البقرة دي بتتألم. البقرة أو العجل طبعا، يعني اللي بينطبق على البقرة بينطبق على العجل. طيب لو الودنين بتوع البقرة منتصبين ولا اعلى ومتجهين للخارج، يعني ناحيه اليمين، هنا لو هتبص للبقره من كده ناحيه اليمين، لو من الناحيه الثانيه يبقى ناحيه الشمال، يعني متجهه الى الخارج. الصوره دي او وضع الاذن ده بيدل على ان الرعايه الموجوده في العنبر مش مريحه، يعني مثلا المساحه المخصصه للحيوان مش كافيه، يعني ان ما بتشربش كويس، الرعايه بصوره عامه بتبقى مش مريحه، دي بتخلي البقره او العجل تحت ستريس دايما، وودنه بتبقى منتصبه لفوق ومتجهه الى الخارج. طيب تعبيرات الوش بقى، تعبيرات وش البقره، يعني مثلا لو بصينا للبقر ده، لو بصينا للبقره اللي في النص ديت هنلاقي بص لفتحة العين بتاعتها، هتلاقي العين بتاعتها مفتوحة بشكل عادي خالص، مش باين عليها أي خوف، وشها واضح عليه إنه هادي مش خايفة، وهتلاحظ إن ودنها كمان لقدام، ودي علامة إن البقرة مش خايفة ولا بتتألم، دي عادية جدا. لكن بص بقى للبقرة اللي على يمينها وعلى شمالها، بص عينيهم مفتوحة إزاي وبيبرقوا إزاي، رغم ان ودنهم قدام اهي او مستقيمه عموديه على الدماغ، يعني معنى كده ان هم مش حاسين باي الم، لكن فتحه عينيهم الواسعه التبريئه بتاعتهم دي بتدل على ان هم بيترقبوا حاجه، بيبصوا لحاجه معينه، رغم ان الثلاث بقرات دول او الاربع بقرات بيبصوا لنفس الشيء، بيبصوا لنفس الشيء، لكن في واحده هاديه خالص والباقي بيحدق وبيبرق، عايز مترقب بيشوف ايه اللي هيحصل من الشيء اللي هو شايفه دوت. البقرة لما بتتألم بتلاقي زي ما قلنا ان الودن بتاعتها لورا، وفي نفس الوقت العضلة اللي فوق العين بتنقبض، واحنا قلناها قبل كده في فيديو سابق. اما تلاقي ان العضلة اللي فوق العين منقبضة يبقى البقرة دي بتتألم، وقلنا مثال عليها ان الانسان حتى لما يجي ياخد حقنة ابرة من الألم بتاعها ممكن بتلاقيه غمض عينيه شوية والعضلات اللي فوق العين بتنقبض، وبسهولة نقدر نشوف العين. البقرة السليمة بتكون العين بتاعها براقة، بتبرق، بتبقى ساطعة. لكن البقرة اللي بتشعر بألم بيبقى مفيش بياض العين مش باين كويس، العين بتكون داخلة لجوه، دي البقرة بتبقى تعبانة. طب عضلات الوجه، زي ما قلنا ان عضلات الوجه بتاعت البقرة المريضة بتكون منقبضة، ده بسبب ان هي احساسها بالألم. طب الأنف، البقرة السليمة لو انت قربت ايدك من مناخيرها هتسمح لك ان انت تقرب ايدك من مناخيرها وتلمس مناخيرها مفيش مشكلة. لكن البقرة لو كانت مريضة مش هتسمح لك ان انت تقرب ايدك من انفها او من مناخيرها، وهتلاقيها رجعت لورا. طبعا في ساعتها وهي بتتألم بتلاقي فتحات الانف بتاعتها متسعه، اللي هي ايه، زي ما بتاخد مثلا ايه شهيق وزفير بسرعه، فبتلاقي فيه ذبذبات كده في الانف بتاعها.
قلنا قبل كده برضو ان الاذان المنتصبه واللي بتتحرك باستمرار قدام وورا دي بقره كويسه لا تشعر باي الم، لكن لو الودن بتاعتها مرتخيه لتحت يبقى بتشعر بالم. والراس قلنا برضو وضع الراس ايه، لو وضع الراس في مستوى الكتف او في مستوى العمود الفقري يبقى البقره دي سليمه مفيش فيها حاجه، لكن لو انخفضت عن مستوى العمود الفقري يبقى البقره دي بتتألم. وضع الود زي ما قلنا من البدايه ده مؤشر قوي جدا بيبين لك العجل او البقره المريضه او لا. طيب هنا لو بصينا للبقره ديت او العجل دوت، لو وقفت عند نقطه الاتزان، ودي يمكن احنا برضه اشرنا ليها في فيديو سابق، نقطه الاتزان اللي هي قدام الكتف بالظبط، لو وقفت هنا قدام الكتف البقرة او العجل هيعمل ايه؟ اما هيرجع ورا او هيبتعد عنك. لو انت واقف على شماله هيروح يمين، لو انت واقف على يمينه هيبتعد عنك ناحية الشمال. طب اقف ازاي الوقفة الصحيحة علشان الحيوان ما يمشيش مني؟ هنا من عند الدماغ بتاعة البقرة او العجل، يبقى تتحرك من هنا من عند نقطة الاتزان إلى قدام شوية، قدام دماغ البقرة هنا ديت، علشان الحيوان ما يبعدش عنك. طيب هل البقرة ممكن تهاجمك؟ البقرة مش هتهاجمك طالما انت لا تشكل تهديد ليها، ولا تكون واقف في منطقة النقطة العمياء اللي احنا قلنا عليها قبل كده اللي هي ورا الديل مباشرة. طيب ممكن تلاقي البقرة بتبصلك بحدة، لو ده حصل ولقيت البقرة بتبصلك بحدة احذر منها، حاول تبتعد عنها بهدوء وما تدهاش ظهرك وما تبصش في عينيها، ما تخليش عينك تيجي في عينها وتبعد عنها بهدوء. طيب البقرة ليه بتلجأ إلى النطح والرفس؟ البقرة لما بتنطح وترفس دي دلالة على إنها مش مرتاحة في العنبر، ممكن تكون المساحة المخصصة لكل حيوان في العنبر غير كافية، يعني زحمة في العنبر. لما يكون الحيوانات زحمة في العنبر بيخلي الحيوان عدواني، ليه ميول عدوانية، ممكن يهاجمك. طيب الابقار بتحزن؟ طبعا الابقار بتحزن وبتحزن جدا وبتحزن على عجولها اكتر، علشان كده لما تكون داخل للعجل وامه موجوده خليك حريص جدا، لان البقره ممكن تهاجمك خوفا على عجلها. طب الابقار بتبكي لما بتحزن؟ لا، الابقار مش بتبكي لما بتحزن، ممكن تلاقي في دموع نازله من عينيها احيانا، لكن بيبقى مش نتيجه الحزن، نتيجه حاجات تانية. يعني الخلاصه ان البقر محتاج يتدلع، يعني محتاج نهتم بيه جدا، باكله، بنظافه العنبر اللي فيه، بالمساحه المخصصه لكل حيوان، احنا نوفر له الميه. واحنا عرضنا فيديو قبل كده وشفنا ان بيعزفوا له موسيقى جوه العنبر. انا مش بقول لك اعزف له موسيقى طبعا، لا، لكن بقول لك لازم نتعامل مع الابقار والعجول بطريقه كويسه علشان تدينا اقصى انتاج عندها، سواء كان لبن من الابقار او لحم من العجول. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.